السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم شباب؟ شباب، اريدكم تفيدوني. يعني هاي طيور، طيرة وفحل، صارلها بال20 يوم دق ظهار وما بيضت. عندي كم زوج مبيض، شنو حلها؟ ما ادري، نقص كالسيوم، نقص املاح، ما بلتني كلها تدق ظهر وما ترضى تبيض. العنده معلومة، العنده علاج، لا يقصر ويانا. في امان الله شباب.